السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في إبحار. حديثنا اليوم قصة قصيرة بعنوان حياة الطيور. يمضي السرب، لا قارة يقنع بها، له وجهة هو موليها صوب الشمال. يقود السرب القائد الأب، وتسير من بعده باقي الطيور. وفي آخر السرب يتعثر طائر حديث السن، محاولا بكل قوته اتباع طريق أهله. وحانت منه سنة من النوم وهو في طيرانه، فرأى في المنام أن عقابا انقض عليه. فلما انتبه من غفوته لم يجد سربه الذي كان يسير فيه. وأين يولي الطير حين لا يجد له سربا يضمه؟ وإلى أي ناحية يتجه دون دليل؟ وأين المسير إلى الشمال؟ أهي إلى هنا أم إلى هناك؟ طوف الطائر في كل الاتجاهات باحثا مفتشا، وعبر عليه سرب من نوع آخر من الطيور، فاستعلم منهم عن سربه وعن إخوانه وأترابه، وإلى أي جهة يذهب بني جنسه، فلم يعرفوا جوابا لأسئلته الحيرة. وأنى لهم أن يعرفوا؟ ثم إنه لما حاول الانضمام إلى سربهم هاجموه وطرحوه. فكل سرب لا يكون سربا حتى يكون حكرا على جنس واحد. ولما أيس الطائر من عالم الغيوم هبط إلى الأرض، وحط على شجرة، وأخذ يغرد باثا لواعج حزنه وذكرياته الممضة في تلك الفيافي الخالية. ولم يلبث حتى وجد أكله المفضل على الأرض موضوعا على صحن لم يفهم دلالته. فلما هبط طالبا الأكل منه انقض عليه القفص، وها هو الصياد يظهر مبهورا فرحا للطير الذي صاده. وقال الصياد في قلبه: لا شك أنه طائر نادر، لم أرى مثله إلا القليل. وهنا وقع الطير في سجنه، وهون عليه السجن أنه قد فقد سربه من قبل. فالمصائب حينما تجتمع تبث شيئا من السعادة. وأصبح الطائر معروضا في إحدى الأسواق، ومر عليه رجل عجوز فأعجب به واشتراه بمبلغ كبير. وحمل الطائر إلى قصر فخم، ووضعه في محمية كبيرة مليئة بأصناف الطيور. كان ضمن تلك الطيور طائر أنثى تسكن هذه المحمية من نفس نوعه، فتقرب لها وتزوج منها، وأصبح لهما عشهما الخاص. وراح يسألها عن سربها التي كانت فيه، فقالت أن سربها بينما كان متوجه نحو الجنوب هبط في إحدى السواحل يأكل ويقتات ويستريح تأهبا للمواصلة. فلما هبطت معهم في ذلك الساحل مضت مع أمها تقتاتان، فلم تلبث حتى انقض على أمها عقاب فأكلها، فلحقته كي ترجع أمها من فمه، فأسقط العقاب شيئا من فمه، وراحت تهبط الجثة من السماء إلى الأرض، فتتبعت أثر جثة أمها فوجدتها مقطعة الأعضاء، فبكت وأطالت البكاء، ولم تعلم أن سربها قد رحل حتى وجدت نفسها في هذا القفص الكبير. عزم الطائر وزوجته على الهروب من القفص، وبينما كان العامل ذات مرة يفتح باب المحمية حتى فر الطائران وتعالى تحليقهما في السماء منشدين تغريدة الحرية التي تطرب لها كل الطيور. وبينما كانا في الفضاء يطيران تساءلت الزوجة: إلى أي جهة سنذهب؟ إلى الشمال حيث أهلك أم إلى الجنوب حيث أهلي؟ فقال لها: سنذهب إلى الشرق حيث تلتقي كل الطيور فوق سفوح الجبال، وحين يكون معي إلف يؤنسني في رحلتي، فكل الجهات جميلة. وها هو سرب جديد شق طريقه نحو الشرق،
ولو لم يكتب الله الفراق على أحد فلن يكتب اللقاء بألف جديد، ولن تكون الحياة جديرة بأن تعاش دون فقد في فترة من الفترات، وفي كسب في وقت آخر، وكل سيذهب وجهته إن كانت في الشمال أو الجنوب، ولكن هناك حيث تشرق الشمس مأوى أفئدة كل الطيور.